بسم الله على بركة الله. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. هاد المرة مدينة الناظور، مدينة الناظور جينا نكتشفوا شنو نلقاو فيها في ال street food ديالها. يلا دابا الصباح هاد اول حاجة غادي نمشيو نفطروا، نديرو شي فطر زوين، نشوفوا نكتشفوا معكم ونشاركوا معكم بطبيعة الحال داكشي. شكرا على التفاعل، كتفاعلوا معايا les vidéos اللي شفتو من قبل. ان شاء الله ما تنساوش دعمونا ب les likes ولا ب les commentaires، المهم باي حاجة باش نستمروا في هذا المحتوى هذا ان شاء الله، ونزيدوا نطوروا ونقدموا لكم احسن ما كاين في هذا المحتوى هذا ان شاء الله. علاش لا ما نساليوش المغرب، وان شاء الله من بعد ما نساليو المغرب نفكروا نخرجوا برا على المغرب، نكتشفوا معكم بزاف ديال الحويجات ان شاء الله. انا وصلت لواحد البلاصة تجمع فيها بزاف ديال les restaurants. التحريات اللي درت قبل ما نجي الناظور طلعوا لي بزاف ديال les vidéos كيشكروا واحد restaurant هنايا كيقولوا لها الدار الكبيرة. غادي نمشي نكتشفوا واش داكشي بصح ولا لا. حسب بالنسبة للفطورات داكشي فيها مزيان، غادي نشوف. دابا راني داخل في هذا ال restaurant هذا، صراحة vue زوينة، الاطلاله على بحيرة مارشيكا. نشوفوا شنو عندهم هنا في الفطور. بالنسبة للاختيار كاين بزاف ديال الفطورات، هما الأثمنة. كاين بزاف. المهم غادي نختارو هذا ديال الميمة، نشوفو هاد الفطور ديال الميمة كيفاش داير ونكتشفو معاه. كيما شفتو هذا هو الفطور ديالنا اللي كاين اتاي، عملو الزبدة، الزيتون، الخبز بواحد الطريقة في شكل مخدوم، شي pain، هاد العصير ديال l'orange. صراحة زوين. كاين هاد الياغورت، بغيتوه بالصوص ولا بالسكر، يعني الاختيار ديالكم كيبقى لكم. صراحة زوين، ودايرين فيه بعض الانواع ديال التفاح. ونختموها بهاد العصير ديالنا. والثمن ديال هاد الفطور هذا اللي هو 40 درهم كما شفتوا. كما شفتوا معايا هذاك هو الفطور اللي شاركت معكم. ما تنساوش تقولوا لي كيفاش راكم الثمن والبلايص حتى هي بطبيعة الحال. صراحة البلاصة زوينة، كتكون اطلالة على هذا الشكل. القهاوي ها همك، ديك الدار الكبيرة راها في الوسط، صراحة زوينة. وما تنساوش تخليو لي الاراء ديالكم. كتقدر تجي لهاد البلايصة هادي تضرب دوره بحيرة مرشيكا. انا دابا راني في قلب مدينة الناظور، حدا المركب بالضبط، المركب التجاري هو هذا. انا غادي نكتشفوا واش غادي نلقاو هنا شي street food. بطبيعة الحال غادي نلقاو. يلاه الا كان شي حاجة غادي نشارك معكم. انا حدا المركب غادي ناخذ واحد، درنا المشهور اللي كديروا كاع حنا، دير كلشي، دير كلشي نجربو. توم كاشير فرماج البيض. البيض لا، البيض ما ديرش، دير غير نص. غادي نكتشفوا. ماشي مشكل نصور الطريقة باش تدخل. كي سميتها الساندويتش؟ ها؟ شوف كاشير fromage. ولا sauce mayonnaise؟ مايونيز. انا نجربه معكم هذا الطون. كيجي على هذا الشكل هذا، الفرماج والكاشير والطون. على بركة الله. كما كتشوفوا معايا دابا crevettes بيبيه، كيفاش تجي الناظور ضروري ما تضرب هادشي ديال البحر، لان مدينة جاية على البحر ضروري ما تاكل منها.